شهد سعد بن أبي وقاص جميع الغزوات مع الرسول صلى الله عليه وسلم، فشهد غزوة بدر وأحد وثبت فيها حين ولى الناس، وشهد غزوة الخندق وبايع في الحديبية، وشهد خيبر وفتح مكة. وكانت معه يومئذ إحدى رايات المهاجرين الثلاث، وكان من الرماة الماهرين، وهو أول من رمى بسهم في سبيل الله، وكان أحد الفرسان الذين كانوا يحرسون النبي صلى الله عليه وسلم في مغازيه. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم سعد بن أبي وقاص على رأس سرية إلى الخرار، وكانت ثالث سرية يرسلها الرسول صلى الله عليه وسلم، وعقد له لواء أبيض حمله المقداد بن عمرو، وبعثه في 20 رجلا من المهاجرين يعترض عير قريش، وعهد إليه ألا يجاوز الخرار. قال سعد بن أبي وقاص: فخرجنا على أقدامنا، وكنا نكمن النهار ونسير الليل حتى صبحناها صبح 5، فنجد العير قد مرت بالأمس، فانصرفنا إلى المدينة. شهد سعد بن أبي وقاص غزوة بدر، وأرسله النبي صلى الله عليه وسلم في بداية المعركة مع علي بن أبي طالب والزبير بن العوام ونفر من أصحابه إلى ماء بدر ليأتوا له بالأخبار عن جيش قريش، فوجدوا غلامين لقريش يسقيان للجيش، أتوا بهما إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي، فسألوهما فقالا: نحن سقاة قريش، بعثونا لنسقيهم من الماء. فكره القوم خبرهما، ورجوا أن يكونا لأبو سفيان، فضربوهما، فلما أطلقوهما قالا: نحن لأبي سفيان، فتركوهما. ركع النبي صلى الله عليه وسلم وسجد سجدتين ثم سلم، فقال: إذا صدقاكم ضربتموهما، وإذا كذباكم تركتموهما. صدقا والله إنهما لقريش. وقال لهما: أخبراني عن جيش قريش. فقالا: هم وراء هذا الكتيب الذي ترى بالعدوة القصوى. فقال لهما: كم القوم؟ قالا: كثير. قال: ما عدتهم؟ قالا: لا ندري. قال: كم ينحرون كل يوم؟ قال: يوما 9 ويوما 10. قال النبي صلى الله عليه وسلم: القوم ما بين 900 و1000. ولما بدأت المعركة أبلى سعد بلاء حسنا. يقول عبد الله بن مسعود: لقد رأيت سعدا يقاتل يوم بدر قتال الفارس في الرجال، وقتل أخوه عمير في غزوة بدر، وقتل سعيد بن العاص وأخذ سيفه، وكان يسمى دلك سيفه، فذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه في أخذ السيف، فقال له النبي: اذهب فطرحه في القبض. فرجع سعد فلم يلبث حتى نزلت سورة الأنفال، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: اذهب فخذ سيفك. وروي أن سعدا قد أسر أسيرين يوم بدر. شهد سعد بن أبي وقاص غزوة أحد، وثبت يوم أحد مع النبي حين ولى الناس، كان من خلف الرماة في ذلك اليوم، حتى أن الزهري قال: رمى سعد يوم أحد 1000 سهم، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول له: ارم فداك أبي وأمي. وأنشد سعد: ألا هل أتى رسول الله أني حميت صحابتي بصدور نبلي، أجود بها عدوهم ذيادا بكل حزونة وبكل سهل، فما يعتد رام من معد بسهم مع رسول الله قبلي.